السلام عليكم، جيسبر تكونوا كامل بيا. بون بيسك درنا الديبا دوكا نديرو كونطوندو تاعو. بون انا علاش درت لكم البلان تاع التكست في الديبا، باسكو راكم رايحين تحققوا في الديفلوبمون تاع الكونطوندو تاعو. بون نبداو. هنايا ما درت لكمش الانتروداكسيون باسكو الانتروداكسيون سهله، تقدروا ديروها كيما تاع تكست هيستوريك. بركي تلحقوا لا فيزي تحتايا ديروا باللي فيزي ارغيومونتاتيف بور كونفينكر ياك. دوكا نشوفو هنايا ديفلوبمون. انا درت اكزامبل تاع لا سينتور دو سيكوريتي. دونك مور ما تعرفوا باللي النص نتوما باللي ان ديبا، تقولوا l'auteur annonce dès le début que le texte en question est un débat. ومن بعد تقولوا له selon les partisans la ceinture de sécurité est obligatoire parce que d'abord ديروا l'argument 1, ensuite argument 2, enfin argument 3. بون كيما درت لكم انا في البلان هذايا، قلت لكم باللي كي يمدلنا الرأي تاع المؤيدين اللي هما لي بارتيزون راح يمدلنا الحجج ياك باش يقنعنا. نتوما هذا هو اللي راح ديروه في الديفلوبمون تاعكم، تمدوا رأي تاع المؤيدين ومن بعد تمدوا لي زارغيمون، ديروا 3 لي زارغيمون يكفوا سي بون ياك. ومن بعد موراها واش ديروا؟ راكم رايحين تستعملوا لا ترانزيسيون اللي دارها بلا كنت نساوها. لا ترانزيسيون اللي دارها هو هنايا عندنا اور اللي هي تقدر تكون مي ولا سوبوندون. دونك ديروا لا ترانزيسيون من بعد تروحوا للرأي تاع المعارضين، تقولوا اور لي ديتراكتور انونس كو. لي ديتراكتور اللي هما المعارضين. بون or les détracteurs annoncent que la ceinture de sécurité est mortelle. بون تمدوا الرأي تاع المعارضين هادوما، من بعد تمدوا الحجج اللي مدوهم المعارضين ياك. car d'une part تمدوا l'argument الاول et d'autre part تمدوا l'argument deuxième. d'accord. بون هذا ما كانوش راكم رايحين نديرو في الديفلوبمون تاع لو ديبا، الكونتوندو تاع الديبا ياك. تمدوا الرأي تاع المؤيدين والحجج تاعهم ومن بعد ديروا لا ترانزيسيون مي هذيك، ومن بعد تمدوا الرأي تاع المعارضين وتمدوا الحجج تاعهم. هذا ما كان. ومن بعد تلحقوا لا كونكلوزيون تاعني كيما قلت لكم في الكونكلوزيون هو يمد الكاتب راح يمد الرأي تاعو، نتوما ثاني تقولوا لوتور كونكلو كو وتمدوا وتكتبوا الرأي تاع الكاتب هنايا ياك. كيما هنا باغ اكزومبل انا كتبت l'auteur conclut que la ceinture de sécurité est obligatoire ياك. بون هنايا سي بون هكا كملنا مع الشعب كامل. عندنا هنايا مع لي لونغ عندهم لا بارتي كريتيك ياك. في لا بارتي كريتيك هذه لي لونغ واش راكم رايحين ديروا؟ راكم رايحين تمدوا لو بوين دو فيو تاعكم من هذاك النص ياك، باسكو هو في النص هاو مدلك زوج لي بوين دو فيو ياك. ومن بعد الكاتب راح يمد لو بوين دو فيو لتحت، ومن بعد انت راح تقول اسكو راك بوغ البوين دو فيو تاع لوتور ولا راك كونتر البوين دو فيو تاعو. ومن بعد كي تقول باللي راك بوغ ولا كونتر راك رايح تقول له علاش ياك. Donc هنايا par exemple نقولوا personnellement je partage le point de vue de l'auteur، ومن بعد تقول علاش. هنايا كيما نادت هنايا car la ceinture de sécurité travaille l'individu. voilà. بون هذه تقدروا تستعملوها ستاندار هذه personnellement je partage le point de vue de l'auteur ياك في لا كريتيك. ومن بعد ديروا هذه هكا وهنايا ديروا لا ريبونس تاعكم. بون دونك هادوما نخليهم لكم لتحت في البي دي اف هادوما. دونك جيسبر تكونوا فهمتوا الكونطوندو تاع لو ديبا. نشوفكم بروشينمون جمعة مع اسبانيول، ونهار 3 جايه نشوفكم نكملوا فرنسي. بون كوراج.